يا ساتر، حلوة. Until the day I let you go. Until we say our next حلوه. صار. ما لا لا لا، استحي. شنو لا استحي؟ البنية كالفتاة مثل الانثى، يعني تحكي وياها كلمتين غزل منا حكاية منا حكاية لوز. تقبل بيه؟ جرب حبيبي. احكي لها شعر تقبل بيه؟ بس انت سمعها كلمتين حلوات خلاص. احكي لها شعر؟ روح جرب. اجاك علي ابو فتيان. مساء الخير. ابقى اقول شيء، فدوى الله شلون خلقه، كل جمالك ارده خمطه. خمطة؟ اي خمطه. تروح يا البطل براسك احطه. ها الله، صح لسانك. بشرني، خطها اسيا لو كورك لو اثير؟ لا، بطل راد تحطه. وين تحطه؟ براسي. سويت تحكي؟ ايه. مو انت غشيم علاوي. ما انت مو قلت لي احكي شعر؟ اي، طلعت غير نوع. شنو نوعها؟ البنية مثل الزهره، تنطيها ورود تروح خلاص، هاي انتهت. تصير الي. عمي يا بياع الورد، باع باع الك الك يا ورد جور يا سمين والله. الله، قد حلوة. والله شلون؟ ايش بيك؟ ضربتني بور باقه مال ورد فشت الوجه. صدق تحكي؟ والله كذاب، بعد ما مشى على لا بس اسمع. ما مشى على عرفت نوعها انا. ما بس كافي. اسمعني. كافي. عرفت نوعها شنو؟ تدري شو راد هاي؟ إرادة. تعال شارك. يا بنية يا بنية يا بنية. ها، ايش تريد؟ خليني. ها؟ احبك احبك احبك، اموت عليك. ايش سويت بقلبي يا اخي ايش؟